الممثلة فتيحة وراد. فتيحة وراد، فتيحة وراد، justement على بالك بلي à chaque fois تتبدل لي، pourtant على بالك هذه على بالي بلي حترجعي له قصة واحد الحكاية اللي justement oui. فتيحة وراد قالت باللي كاين une influenceuse دات لي بلاصتي. وعلى بالك كانت tellement ولات تقلقني الحكاية هذه تاع influenceur دا بلاصت هذا، تقلقني تلعب بها. justement على هذه حبيت نعاود نفتح معاك قوس. même pas، ما عرفتش même pas شكون اللي ما كنتش ما عرفتهاش، هي تبدلت شوية باش ما نكذبوش على احنا. كي كانت في البدره، je pense في البدره c'est ça، كانت ما كانتش تبدلت، عندي بزاف ما شفتهاش انايا، ما عرفتهاش ما نكذبش عليك. قلت هذه sûr بلي واحدة من تاع ال théâtre هذوك اللي يجوا هكذا ويبدا يقول لك بداونا بلاصتنا. و c'est vrai انا normal malgré tout ما كنتش قليل ادب، الله اعلم. لا لا، عندك نقد الحق، يعني قلت اذا موضوعي. الاخت هي تقول باللي وحده دات لي بلاصتي، لازم تكون une influenceuse اللي عندها السن تاعها، هذه la base. ما تقدرش دوكا ايناس عبد اللي مثلا تدي لها بلاصتها، واحد في عمره 50 سنة لازم باش يدير واحد بلاصة لازم يكون في عمره 50 سنة، 45 40 سنة. واحد في عمره 30 سنة يديروا في بلاصتو ثاني 30 سنة. لازم يكون من la génération تاعو. انا ماذا بيا قلت لهم تعطوني influenceuse ف l'âge تاعها اللي تقدر ديرها بلاصتها، parce que تلعب une maman كبيرة، ما باليش انا كيفاش، تسمى لازم une influenceuse تكون ثاني تبان كبيرة. كيما من قبل قلت لك اعطيني برك l'influenceuse اللي عندها tranche d'âge هذيا اللي دات لها بلاصتها. oui، donc هنا نعاودو نفتحوا قوس، علاش دائما يدمروا من انه les influenceurs دخلوا للعالم؟ انا نقول لك، معليش، شوفي، في العالم كامل لا الممثل كان يمدش le plus، كان يمدش le plus راح يتنسى. اذا بقيت في نفس التمثيل تاعك، في نفس الطريقة تاع التمثيل تاعك، في نفس منا راح تتنسى. لازم يواكب. وعلاش ملكه بالباي واحد ما دارها بلاصتها؟ صح، c'est. وعلاش جينا دينا بلاصة فاتحة وملكه ما ديناش بلاصتها؟ كلام منطقي. ملكه تخدم مسرح ملي بدات هي تخدم ما حبستش كاع، مسرح سينما تلفزيون مسرح سينما تلفزيون، وتطور روحها. ملكه بالبيت تاع بكري ماشي تاع دوكا، toujours تلقى تجيب جديد من تواكب. fois تبدا تبقى في le même film راح تيدوا لها بلاصتها هي ثاني. صح. هذه ما لازمش كلام صحيح يعني. التلفزيون السينما هذه ما لازمش، l'humour يتبيريما، كل شيء يموت. حاجة كانت تضحكك العام هذا، العام الجاي ما توليش تضحك. oui c'est vrai، كاينه. واحد الوقت كنا نضحكوا كي يقولوا و15 juin نموتوا بالضحك، دوكا خلاص سماطت سمير. c'est bon، لا يا حليش كانت تضحك لا تسخر بيا، c'est ça، كلشي يموت، كلشي. تسمى اذا بقيت انت يا دوكا مازال واحد يضحك بلا يا حليش، هذا لازم يبقى في 2010. exactement، ما لازمش يجي معنا ل 2022. لازم 2000، لازم جديد.